السنة بمعرض تطبيقات. حضرنا لكم مجموعة كورسات احترافية في مجالات هندسية مختلفة رح تساعد الطلاب ترفع سويتهم العلمية وتأهلهم للدخول لسوق العمل بكفاءة أعلى. زورونا بمعرض تطبيقات. كمان زوروا جناحنا بالمعرض لحتى تعرفوا على الجوائز اللي رح نقدمها واللي رح يتم الحصول عليها من خلال سحب القرعة. لاقونا بالمعرض.